السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اليوم سوف أقوم بشرح الدورة التكوينية عن بعد لفائدة الأطر التربوية بمؤسسة المعالي، واللي الهدف هو محاولة إبراز مميزات وكذلك الخصائص الخاصة بهذه التقنية، ألا وهي تقنية زوم. المرحلة الأولى سوف نكتب كلمة زوم وهي الخاصة بالبرنامج في جوجل، على جوجل، ثم سوف ننقر على هذا الرابط داونلود. كما تنظرون هناك الكثير من هذه الروابط التي تعطينا أحقية تحميل هذا البرنامج مجانا. الآن سوف أقوم بالنقر على تحميل، كما هو متبين في هذه الصفحة كذلك العديد من الروابط وكذلك الخاصة بأنواع هذه التكنولوجيا، مثلا الاندرويد، يونيكس، لينكس، إلى غير ذلك من يعني سيستم ديكسبلواتاسيون. نحن الآن سوف ننقر على تيليشارجي، وهو الخاص بالويندوز كليون زوم بور لي ريونيون. فعند النقر على تحميل هذا البرنامج فسوف تلاحظون كذلك تحميله في أسفل هذا المتصفح. الآن عند النقر عليه سوف نقوم يعني بشرح البوابة الرئيسية لزوم، كما هو متبين لدينا nouvelle réunion, rejoindre, programmer, partager l'écran. دونك المرحلة الأولى سوف نقوم يعني بالنقر على nouvelle réunion. فعند النقر على nouvelle réunion سوف تشاهدون أسفل هذا الفيديو الميكرو، كذلك لاكام ولا سيكوريتي والتي تعطينا ضوي لا ريونيون، اكتيفي لا سال داتونت، بارطاجي ليكرون، كونفرسي، سو رونومي يو ميم. دونك هاد المعلومات غتفهموهم عن طريق ان شاء الله الشرح لهذه الايقونات. عند النقر على بارتيسيبون كما تلاحظون هناك يعني اسم الأستاذ، وكذلك هناك بعض الخصائص. فعند النقر على مي فهنا يعني نغلق هذا الميكروفون الخاص بالأستاذ، وعند كذلك النقر على مي سوف يتم إفتاح هذا الميكرو. كذلك عند النقر على لا كونفرساسيون فهنا يعني سوف نرى انفيتي وهي الخاصة لي كونتاكت، يعني لي كونتاكت سيتادير يعني جميع التلاميذ اللي بغيناهم يدخلوا عندنا لا ريونيون باش الاستاذ يعني يتمكنوا من مزاولة الحصة. فهنا فقط يكفي كوبي ليغ، وسوف كذلك نذهب إلى الواتساب وسوف نقوم يعني بالنقر على كولي، وسوف تشاهدون هذا الرابط هو عبارة عن رابط بدون شعار، بدون يعني حاجيات أخرى ملتمسة لهذا البرنامج. وعند النقر على كوبي لانفيتاسيون فهنا سوف يتغير الأمر، سوف تلاحظون معي ذلك. دونك هنا سوف نرى الشعار بلس جوان او كلاود اشتي فيديو ميتين ناو، سيتادير اي تلميذ ندخل المجموعة الخاصة بالواتساب. وهنا يعني كنهضر على لي جروب الخاصين ب CM2 et CE6. دونك اون فوا يبان لهم هاد لو ليان، فوا يكليكي على هاد لو ليان فراه غيديه ديريكتومون للحصة المباشرة على برنامج زوم. والأكثر من هذا سوف نرى لايدي بلس لو مو دو باس واللي غنشرح لكم بعد قليل. كذلك عندنا ميتو، سيتادير واش التلاميذ كاملهم بغينا نغلقوا لهم هذوك لي ميكرو. حنا نقولوا انه غلقنا لجميع التلاميذ لي ميكرو، فهنا التلاميذ ممكن كذلك يعني يعاودوا يرجعوا نفسهم الميكرو شاعل، وهنا ما يمكنش الاستاذ يتمكن انه هو كيشرح الدرس والتلاميذ يعني كيتلاعبوا بهذوك الميكرو بشكل عشوائي كيف حنا نقول.
فهنا لضبط هذا المشكل يكفي النقر على les 3 points suspension ثم نقوم بالنقر على couper le micro à l'entrée continue. C'est-à-dire quoi? Une fois ندخل la réunion les micros ديال التلاميذ يكونوا désactivés. أنا ديال لا ريونيون ديالي داخل يعني التلاميذ ما خصش يكونوا لي ميكرو ديالهم مفتوحين باش الأستاذ ما يتشوش. La deuxièmement, permettant aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro. C'est-à-dire أنه الأستاذ اللي غيبغي يسول التلميذ فراه هو غيجي ديريكتومون وغيكليكي على التلميذ وغيعطيه الأحقية باش يتكلم ويجاوب بشكل يعني قانوني. وهذا يعني لي زوطخ ما نجاوبوهم فقط أساتذتي الأعزاء يكفي أن تنقروا على couper le micro à l'entrée pour permettre aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro. كذلك سوف نرى في الأسفل يعني la conversation وهنا التلاميذ يعني ممكن أنهم يهضروا بيناتهم ويصيفطوا كذلك دي ميساج كما تلاحظون تو المون يعني التلاميذ الأساتذة إلى غير ذلك يعني غيشوفوا هذاك الميساج كان يعني الأستاذ والتلاميذ معاه. ف هنا الأستاذ هو كيشرح التلاميذ وهما كيشاتيو مع يعني بطريقة غير صحيحة. فهنا إلا بغيت نكيتي لا كونفرساسيون فغنمشي لي 3 بوين سسبونسيون وغندير اوكين او بيان اوكان. اللي غندير اوكان دونك فهنا غنمنع على التلاميذ انهم باقي يتكلموا او لا يصيفطوا دي ميساج. دونك هاد البلاتفورم اللي كنشرح فيها دابا هي الخاصه بالاستاذ والاستاذ هو كوم ان ماستر كوم ان ادمين هو اللي كيسير لا ريونيون ديالو. فكما تلاحظون هناك فيشي فإن فوا كنكليكي على فيشي سواء عندي مثلا داك الباوربوينت لو فيشي بي دي اف يعني اي فيشي حاط فيه معلومات ديالي بغيت نشاركها مع التلاميذ فراه ممكن نستعملو. عندنا وان درايف جوجل درايف بوكس وكذلك عندنا فوتر اورديناتور. فإن فوا نكليكي على فوتر اورديناتور فديريكتومون غيدينا لومبلاسمون باغ اكزومبل نشوفو هنا ان فيشي ان فيشي باغ اكزومبل نمشي للبيرو ونشوفو un autre fichier. Par exemple, ou bien une image غير غتمشي نشوفو par exemple une fleur donc كيف تشاهد معي أساتذتي donc voilà donc دابا هاد الفلور كلشي غيشوفها كاع التلاميذ غيشوفوا هاد ليماج حتى يجي لهم تو الموند حيتاش كذلك غنعطيوهم هنا تو لو موند اون بوبليك. دونك الا بغيت التلاميذ كاملهم يشوفوا هذاك لو فيشي هذيك ليماج هذاك لا فيديو اكسيتيرا فغنجي غنكليكي تو لو موند اون بوبليك. الا ما بغيتهمش يشاطيو يعني ما يديروش ديك المحادثات ديالهم الى غير ذلك فراه غندير اوكان وغنحبس عليهم كلشي. غندوزو لحاجه مهمه بالنسبه للزوم وهي اللي كتهم كلشي. ف اول حاجه جو فو بارطاجي ليكرون سيتادير كوا انا عندي ان كور وبغيت نشاركو للتلاميذ وبغيت نشرح للتلاميذ فهنا يكفي ان نقر على بارطاجي ليكرون. وكما تلاحظون انه عندنا اكرون سيتادير كوا انه كل ما يتعلق بالبيرو ممكن انه نشاركو مع التلميذ والتلميذ كيشوف معايا شنو جميع الخطوات في حين انه ممكن نحدد يعني لو فيشي باوربوينت اللي حط فيه البريزونطاسيون او بيان لا فيديو هو اللي ممكن نشارك. دابا عندنا جوج طرق يا اما نبين المحتوى ديال البيرو ديالي واللي هو ليكرون ولا نحدد لي فيشي اللي باغي انا نخدم معاه. باغ اكزومبل عندنا فيشي وورد عندنا نافيغاتور جوجل كروم اوبيرا اكسيتيرا. دونك غنحل انايا ان فيشي وورد ان فيشي باوربوينت باغ اكزومبل. دونك هذا هو لو فيشي باوربوينت اللي باغي انا نشرح للتلاميذ يعني الدرس والذي قد يكون مخصص لحصته. كما تشاهدون
ارجع الى الزوم. فهنا جو فو كيتي بوي غنعاود للمرحله الاولى. فهنا غيبان لينا فوالا عندنا لو فيشي بي دي اف. دونك سواء ندير ليكرون، وهنا فاش كندير ليكرون كما تشاهدون اساتذتي يعني ممكن نمشي لاي بلاصه دائما تابعني هاد لا فونيتر، وكذلك التلميذ انه متابع معايا اشنو كاين في لو بيو. تابعوا معايا كوم سا. يعني ملي كنكليكي على هذا الدوسي كذلك التلاميذ كيشوفوا هذاك الدوسي. ملي كنمشي لهذا الدوسي كذا كندخل لهذا الفيشي يعني جميع الخطوات كيشوفوهم معايا التلاميذ. دونك غندير اغيتي وغنرجع كذلك بارطاجي ليكرون. دونك شفتوا معايا ليكرون والله يرجع لكم تابعوا معايا. ملي كنكليكي على ليكرون سيتادير جميع الخطوات اللي عندي في البيسي ديالي في البيرو كيتبعوهم با يا با. باغ اكزومبل عندي الكور ديالي هنا سواء بي دي اف كيف ما باغي يكون هذا الفيشي، فهما غيمشيو معايا وغيشوفوا معايا الدرس ديالي وانا خدام في البريزونطاسيون ديالي. وكما تلاحظون كاين عندنا هذا البوردور الاخضر وهو اللي كيسكرين لنا لا ديمونسيون الخاصه بالبيرو ديالنا. دونك مزيان، كنتمنى ان هذه الخطوه الاولى تكون مزيانه. غندوزو للخطوه الثانيه واللي هي كنحدد فقط يعني الفيشي الخاص واللي بغيت نشرح يعني للتلاميذ. باغ اكزومبل عندي انا هو هذا الفيشي باوربوينت، فراه كنكليكي عليه وكيف كتلاحظوا دائما كيخرج لنا هذا الريبان. هذا لو ريبون اشنو فيه المياه، فيه لاكام، يعني بحال هادشي اللي شرحنا ليه دابا، لا سيكوريتي بارتيسيبون اكسيتيرا. فالاكثر من هذا ما تنساوش عندنا انوتي. دونك اون فوا كنكليكي على انوتي دونك كيعطيونا هاد لا ريغل واللي هي عباره عن سوري بصح عندنا سيليكسيون، شي حاجه بغيت نسيليكسيوني، عندنا ان تكست باغ اكزومبل بغيت نشرح للتلميذ نقول ليه باغ اكزومبل العمليه ماده الرياضيات العمليه الاولى هي ونزيد نشرح للتلميذ مثلا 12 مثلا اكس زائد 1 اتجاه 0. دونك هذه عمليه معادله من الدرجه الاولى. فكذلك ممكن نديسيني جو ديسين كوم سا يعني ممكن نرسم للتلميذ بالنسبه للاساتذه الخاصين بالسي بي الى غير ذلك. كذلك ممكن هذا السهم هذا عندنا انتبهوا معايا الله يرزق لكم بالنسبه للبروجيكتور. سي كوا بروجيكتور؟ شي حاجه بغيت التلميذ انه يركز عليها. حنا كنعرفوا انه كاينين التلاميذ اللي كينقسموا لجوج اقسام او بيان ثلاثه، كاين اللي كيفهم بالصوت، كاين اللي كيفهم بالصوره، كاين اللي كيخصو يفهم كذلك بالصوت وبالصوره. وهنا فاش كندخلوا الحس حركي بصري سمعي الى غير ذلك. فيعني فاش كنكليك على هذه الايقونه فهي اللي كتحدد يعني بدقه المعلومه اللي باغي نعطي للتلميذ، وكذلك التلميذ كيشوفها بواحد الطريقه اللي هي مهمه. وكذلك عندنا غوم وهي اللي كتعطينا لا سوبريسيون ديال كاع هادشي اللي صوبنا كوم سا. كذلك عندنا فورما هو خاصه فيها يعني غرا ايطاليك بلس لا تاي دو ليكريتور. اون فوا باغ اكزومبل نكتب هنايا تكست و اون فوا كنكليكي كوم سا كنمشي فورما بوي كندير بولد يعني سيتادير غرا بوي كذلك ايطاليك كتعوج الكتابه الى لحظه تصبح مائله. وكذلك ممكن يعني زياده هذا الطاي كوم سا مزيان. دونك لا كوم سا le plus important une fois je clique enregistrer je clique enregistrer c'est-à-dire écran enregistré c'est-à-dire يعني كاع هاد الصوره الخاصه بالبيرو اللي كتشوفوا هذا كامل فهو درت ليه انغوجيستري يعني تحفيظ. وكذلك عندنا effacer tous les dessins effacer mes dessins effacer view dessin c'est-à-dire يعني اي حاجه قمت بالرسم الى غير ذلك. فاون فوا كنكليك على effacer tous les dessins فكاع داكشي اللي صوبت كيمشي.
كنجي كنكليكي دائما على السيليكسيون باش تنحيد هادوك لي زوتيل باش انا خدام. تري بيان. نحيدو من هنايا وغتشوفو معايا هاد البليس. دونك البليس عندنا مجموعه ديال لي زانفورماسيون. converser, enregistrer, c'est-à-dire enregistrer quoi? enregistrer la réunion. وهذه هي المهمة، أن كل أستاذ هو خدام في اللايف إلا وخصو ولا بد خصو enregistrer la réunion ديالو. دونك لهذا سوف أقوم بكليك على arrêter وسوف أذهب إلى المرحلة الأخرى وهي enregistrer. كما تلاحظون هنا enregistrer في أعلى اليسار. فإن فوا غنكليكي على suspendre c'est-à-dire pause ou bien نخليه ouvert l'enregistrement. دونك أنا دابا كنسجل اللايف ديالي بالنسبة للتلف وسوف نرجع إلى بارطاجي l'écran. هي مهمة بزاف. فكما تلاحظون خدمنا ليكرون، خدمنا يعني بتحديد داك لو فيشي اللي بغيت نشرح انا للتلميذ. فسوف نذهب الى تابلو بلون. فعند النقر على التابلو بلون فهنا ممكن يعني بالنسبه للاساتذه الخاصين بالمستويات الاولى يعني سي بي الى غير ذلك، فهنا ممكن يعني استعمال هذا اش غنسميوه حنا تابلو بلون كنشرح فيه وبيان كنرسم للتلميذ إلى غير ذلك. هنا كوم سا دونك فلور دونك لا gomme ou bien effacer tous les dessins. Donc je clique arrêter. Maintenant إلا رجعنا لهاد لي 3 بوين سسبونسيون اش غنلقى سسباندر لونجسترومون، سيتادير انه راه خدام عندي اللايف في لونجسترومون ديالو، سيتادير انه راه دابا انا خدام وكذلك التسجيل خدام ديال هاد الحصه هادي. او بيان اغيتي لونجسترومون ديزاكتيفي لي زانوتاسيون دي بارتيسيبون الى غير ذلك من الشروط. حنا اللي كيهمنا هو تسجيل الحصه وكذلك كيفيه القاء الدرس او استعمال الدرس ومشاركتهم على كافة أو جميع التلاميذ الخاصين بالمستويات سواء الدنيا أو يعني المتوسطة والكبرى. فسوف أقوم بالنقر على arrêter. وكذلك عندما نرجع إلى partager l'écran سوف نذهب إلى avancer وسوف تشاهدون هذا البورسيون. وهذا البورسيون ديكرون سيتاتير كوا يعني عندي باغ اكزومبل ان نافيغاتور مثلا اليوتيوب، ولكن ما بغيتش انا نشد كاع المساحه ديال اليوتيوب، دونك باغي ناخذ انايا واحد المقطع منه هو اللي يبان. يعني هاد المربع كي يعني انه بغيت ناخذ واحد الحاجه من النافيغاتور ولكن ما يبانش كلشي. انتم غتفهموا معايا دابا. اون فوا كنكليكي دوبل كليك باغ اكزومبل انا باغي في هاد لو فيشي في هاد لو فيشي باوربوينت باغي التلميذ يبان ليه جوستومون غير اللوغو بليس لو نون ديال المؤسسه بليس هاد اللوغو ديال الوار صافي يبان ليه هادشي. حتى هذا ما خصوش يبان كومسا مزيان. دونك انا كنحدد ليه في هذا الطابلو ديكرون اش اللي باغي انا نوصلو للتلميذ. يعني هادشي اللي عندنا هنا ما غيبانش للتلميذ، هادشي كاملو ما غيبانش للتلميذ، فقط غيبان ليه هادشي اللي داخل. طري بيان واخا اغيتي الله يجازيكم بخير. كنمشي معكم ايطاب باغ ايطاب. غنمشيو نشوفو بارطاجي ونرجعو كذلك افونسي. دونك هنا عندنا الاصوات باغ اكزومبل درت واحد الاغنيه او بيان سجلت واحد الصوت وبغيت نشاركو مع التلاميذه ديالي. عندي واحد الدعاء في يوم الجمعه، عندي واحد النشيد في يوم الجمعه، بغيت نشاركو مع التلاميذه ديالي باش نحفزهم اكثر. فكنشاركو يعني هنا دوبل كليك وكندير هذاك الاوديو ديالي وكنشاركو مع كافه التلاميذه وكذلك كنحفزهم بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه. غنكليكي على arrêter. ما باقي لي الا suspendre او بيان enregistrer et la réaction. باغ اكزومبل واحد التلميذ عجبني انه خدام مزيان، فهنا عندي اللايك او بيان ابلوديس. فإلا كليكيت على
يعني هذا الايكون يعني انه حفظته وانه راه جاوب مزيان الى غير ذلك. كذلك ممكن نستعمل لايك وغنقول ليه بانك راك مزيان، راك غادي مزيان. فعند الانتهاء من هذا اللايف فيكفي أن نكليك على هذا الرابط فان، وسوف نقوم بمتر fin à la réunion pour tout comme ça. وهنا سوف يقوم يعني ب téléchargement الخاصة بهذا l'enregistrement الخاص بلا réunion. فقط للإشارة أن هذا الفيديو ما غتلقاهش في الوورد، ما غتلقاه في حتى شي بلاصة ما عدا في لومبلاسمون الخاصة بمي دوكيمون بيان دوكيمون. يعني غنوريكم فين غتلقاو هاد لو دوسي. دونك اللي خدامين بلي بي سي بورتابل لي بي سي فيكس فديريكتومون ملي كتانستالي البرنامج زوم فراه كيتشكل واحد الدوسي، واحد الفولدر او بيان ريبرتوار فيغ هذاك لو دوكيمون. ففين غنلقاو هاد لو دوكيمون؟ يبقى التساؤل هو انه سوف نذهب الى دوكيمون كوم سا دوكيمون وغنقلب على اسم هذا البرنامج اللي هو زوم. فعند النقر عليه سوف تشاهدون الريبرتوار يعني باليوم والشهر وكذلك الوقت. هذه 5:30 تقريبا ديال الصباح. فعند النقر على هذا الدوسي سوف تشاهدون يعني الصورة الأولى التي تم نسخها. كنا خدامين في البارطاج دي دوني فراه قمت بتحفيظ بالصورة اللي هي هذه اللي راح نحطو هنايا، وكذلك اللايف الخاص بالزوم واللي هو هذا. ويعني قبل ما نبدا لا ريونيون راه كندير لونجسترومون ديال لا ريونيون اونغستري على اليسار. اون فوا كنكليكي تري بيان. دونك هذا هو لو دوسي الخاص بزوم. دونك هذه المرحلة الأولى. شكرا أساتذتي الأفاضل، وسوف نذهب يعني إلى المرحلة الثانية وهي الخاصة بالموبيل، يعني كيفية استعمال برنامج زوم في الهاتف. وشكرا جزيلا أساتذتي الأعزاء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا اليوم سوف أقوم بشرح الدورة التكوينية عن بعد لفائدة الطلابية بمؤسسة المعالي، واللي الهدف هو محاولة إبراز المميزات وكذلك الخصائص الخاصة بهذه التقنية الهوائية، تقنية زوم. دوك المرحلة الأولى سوف نكتب كلمة زوم وهي الخاصة بالبرنامج في جوجل، على جوجل، ثم سوف ننقر على هذا الرابط داونلود. كما تنظرون هناك الكثير من هذه الروابط التي تعطينا أحقية تحميل هذا البرنامج مجانا. الآن سوف أقوم بالنقر على تحميل كما هو متبين في هذه الصفحة. كذلك العديد من الروابط وكذلك الخاصة بأنواع هذه التكنولوجيا، مثلا الاندرويد، يونيكس، لينكس إلى غير ذلك من يعني سيستم ديكسبلواتاسيون. نحن الآن سوف ننقر على تيليشارجي وهو الخاص بالويندوز كليون زوم بور لي ريونيون. فعند النقر على تحميل هذا البرنامج فسوف تلاحظون كذلك تحميله في أسفل هذا المتصفح. الآن عند النقر عليه سوف نقوم يعني بشرح البوابة الرئيسية لزوم كما هو متبين لدينا: nouvelle réunion, rejoindre, programmer, partager l'écran. دونك المرحلة الأولى سوف نقوم يعني بالنقر على nouvelle réunion. فعند النقر على nouvelle réunion سوف تشاهدون أسفل هذا الفيديو ميكرو، كذلك لاكام ولا سيكوريتي والتي تعطينا ضوي لا ريونيون، اكتيفي لا سال داتونت، بارطاجي ليكرون، كونفيرسي، سو رونومي ايميل. دونك هاد المعلومات غتفهموهم عن طريق ان شاء الله الشرح لهذه الايقونات. عندما نقرا على بارتيسيبون كما تلاحظون
هناك يعني اسم الأستاذ، وكذلك هناك بعض الخصائص. فعند النقر على مي فهنا يعني نغلق هذا الميكروفون الخاص بالأستاذ، وعند كذلك النقر على مي سوف يتم إفتاح هذا الميكرو. كذلك عند النقر على لا كونفرساسيون فهنا يعني سوف نرى انفيتي وهي الخاصة لي كونتاكت، يعني لي كونتاكت سيتادير يعني جميع التلاميذ اللي بغيناهم يدخلون لا رينيونيون باش الأستاذ يعني يتمكنوا من مزاولة الحصة. فهنا فقط يكفي كوبي لوغ، وسوف كذلك نذهب إلى الواتساب وسوف نقوم يعني بالنقر على كولي، وسوف تشاهدون هذا الرابط هو عبارة عن رابط بدون شعار، بدون يعني حاجيات أخرى ملتمسة لهذا البرنامج. وعند النقر على كوبي لانفيتاسيون فهنا سوف يتغير الأمر، سوف تلاحظون معي ذلك. دونك هنا سوف نرى الشعار بلس جوان و كلاود اشتي فيديو ميتين ناو، سيتادير أي تلميذ ندخل المجموعة الخاصة بالواتساب، وهنا يعني كنهضر على لي جروب الخاصين ب CM2 et CE6. دونك إن فوا يبان ليهم هاد لو ليان، فوا يكليكي على هاد لو ليان فراه غيديه ديريكتومون للحصة المباشرة على برنامج زوم. والأكثر من هذا سوف نرى لايدي بلس لو مو دو باس واللي غنشرح لكم بعد قليل. كذلك عندنا ميتو، سيتادير واش التلاميذ كاملهم بغينا نغلقوا لهم هادوك لي ميكرو. حنا نقولوا انه غلقنا لجميع التلاميذ لي ميكرو، فهنا التلاميذ ممكن كذلك يعني يعاودوا يرجعوا نفسهم الميكرو شاعل، وهنا ما يمكنش الاستاذ يتمكن انه هو كيشرح الدرس والتلاميذ يعني كيتلاعبوا بهذوك الميكرو بشكل عشوائي كيف حنا نقولوا. فهنا لضبط هذا المشكل يكفي النقر على لي 3 بوين سسبونسيون، ثم نقوم بالنقر على couper le micro à l'entrée continue. C'est-à-dire quoi? Une fois ندخل la réunion les micros ديال التلاميذ يكونوا désactivés. انا ديال لا ريونيون ديالي داخل يعني التلاميذ ما خصش يكونوا لي ميكرو ديالهم مفتوحين باش الاستاذ ما يتشوش عليه. La deuxièmement, permettant aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro. C'est-à-dire أنه الأستاذ ملي غيبغي يسول التلميذ فراه هو غيجي ديريكتومون وغيكليكي على التلميذ وغيعطيه الأحقية باش يتكلم ويجاوب بشكل يعني قانوني. وهذا يعني لي زوتر ما نجيو بهم بصح ديزاكتيفي. فقط أساتذتي الأعزاء يكفي أن تنقروا على couper le micro à l'entrée, ثم permettre aux participants de réactiver eux-mêmes leur micro. كذلك سوف نرى في الأسفل يعني la conversation، وهنا التلاميذ يعني ممكن أنهم يهضروا بيناتهم ويصيفطوا كذلك دي ميساج كما تلاحظون تو المون، يعني التلاميذ الأساتذة إلى غير ذلك يعني غيشوفوا هذاك الميساج يعني الأستاذ والتلاميذ معه. ف حنا الأستاذ هو كيشرح التلاميذ وهما كيشاطيو مع يعني بطريقة غير صحيحة. فهنا إلا بغيت نكيتي لا كونفرساسيون فغنمشي لي 3 بوين سسبونسيون وغندير اوكي يعني اوكا. اللي غندير اوكا دونك فهنا غنمنع على التلاميذ انهم باقي يتكلموا او لا يصيفطوا دي ميساج. هاد البلاتفورم اللي كنشرح فيها دابا هي خاصة بالأستاذ، والأستاذ هو كوم ان ماستر كوم ان ادمين، هو اللي كيسير لا ريونيون ديالو. فكما تلاحظون هناك فيشي، فإن فوا كنكليكي على فيشي سواء عندي مثلا داك الباوربوينت فيشي PDF يعني أي فيشي حاط فيه المعلومات ديالي بغيت نشاركها مع التلاميذ فراه ممكن نستعملو. عندنا وان درايف، جوجل درايف، بوكس، وكذلك عندنا فوتر ordinateur. فإن فوا نكليكي على votre ordinateur فديريكتومون غيدينا لومبلاسمون. باغ اكزومبل نشوفو هنا
ان فيشيي ان فيشيي باغ اكزومبل نمشي للبيرو ونشوفو ان اوتر فيشيي نشوفو باغ اكزومبل او بيان اون ايماج دغيا غتمشي نشوفو باغ اكزومبل اون فلور دونك كيف تشاهدون معي اساتذتي دونك فوالا دونك دابا هاد الفلور كلشي غيشوفها كاع التلاميذ غيشوفوا هاد ليماج يحتاج لهم تو لو موند حيتاش كذلك غنعطيوهم هنا تو لو موند اون بوبليك دونك الا بغيت التلاميذ كاملهم يشوفوا هذاك لو فيشي هذيك ليماج هذاك لا فيديو اكسيتيرا فغنجي غنكليكي تو لو موند اون بوبليك الا ما بغيتهمش يشاطيو يعني ما يديروش ديك المحادثات ديالهم الى غير ذلك فراه غندير اوكان وغنحبس عليهم كلشي. غندوزو للحاجه اللي هي مهمه بالنسبه للزوم وهي اللي كتهم كلشي. ف اول حاجه جو فو بارطاجي ليكرون سيتادير كوا انا عندي ان كور وبغيت نشاركو للتلاميذ وبغيت نشرح للتلاميذ فهنا يكفي ان نقر على بارطاجي ليكرون وكما تلاحظون انه عندنا اكران سيتادير كوا انه كل ما يتعلق بالبيرو ممكن انه نشاركو مع التلميذ والتلميذ كيشوف معايا شنو جميع الخطوات في حين انه ممكن نحدد يعني لو فيشي باوربوينت اللي حط فيه البريزونطاسيون او بيان لا فيديو هو اللي ممكن نشارك. دابا عندنا جوج طرق يا اما نبين المحتوى ديال البيرو ديالي واللي هو ليكران ولا نحدد لي فيشي اللي باغي انا نخدم معاه. باغ اكزومبل عندنا فيشي وورد عندنا لو نافيغاتور جوجل كروم اوبيرا اكسيتيرا دونك غنحل انايا ان فيشي وورد ان فيشي باوربوينت هذا هو لو فيشي باوربوينت اللي باغي انا نشرح للتلاميذ يعني الدرس الذي قد يكون مخصص لحصتي. كما تشاهدون رجل الزوم فهنا جو فو كيتي وي غنعاود المرحله الاولى هنا غيبان لينا فوالا عندنا فيشي بي دي اف سواء ندير ليكرون ولا فاش كندير ليكرون كما تشاهدون اساتذتي يعني ممكن نمشي لاي بلاصه دائما تابعني هاد لا فونيتر وكذلك التلميذ انه نتابع معايا اشنو كاين في لو بيرو تابعوا معايا كومسا يعني ملي كنكليكي على هذا الدوسي كذلك التلاميذ كيشوفوا هذاك الدوسي اللي كنمشي لهذا الدوسي كذا كندخل لهذا الفيشي يعني جميع الخطوات كيشوفوهم معايا التلاميذ. دونك غندير اغيتي وغنرجع كذلك بارطاجي ليكرون. دونك شفتوا معايا ليكرون الله يرضي عليكم تابعوا معايا ملي كنكليكي على ليكرون سيتادير جميع الخطوات اللي عندي في البيسي ديالي في البيرو كيتبعوهم با باغ اكزومبل عندي الكور ديالي هنا سواء بي دي اف كيف ما باغي يكون هذا الفيشي فهما غيمشيو معايا وغيشوفوا معايا الدرس ديالي وانا خدام في البريزونطاسيون ديالي. وكما تلاحظون كاين عندنا هذا البوردور اخضر وهو اللي كيسكرين لنا لا ديمونسيون الخاصه بالبيرو ديالنا. دونك مزيان كنتمنى ان هذه الخطوه الاولى تكون مزيانه. غندوزو للخطوه الثانيه واللي هي كنحدد فقط يعني لو فيشي الخاص واللي بغيت نشرح يعني للتلاميذ. باغ اكزومبل عندي انا هو هذا الفيشي باوربوينت فراه كنكليكي ليه وكيف كتلاحظوا دائما كيخرج لنا هذا الريبان هذا لو ريبون اشنو فيه الملي فيه لاكام يعني بحال هادشي اللي شرحنا ليه دابا لا سيكوريتي بارتيسيبون اكسيتيرا. فالاكثر من هذا ما تنساوش عندنا انوتي انوتي دونك اون فوا كنكليكي على انوتي دونك كيعطيونا هاد لا ريغل واللي هي عباره عن سوري كوم سا عندنا سيليكسيون شي حاجه بغيت نسيليكسيوني عندنا ان تكست باغ اكزومبل بغيت نشرح للتلميذ نقول ليه باغ اكزومبل العمليه ماده الرياضيات العمليه الاولى هي ونزيد نشرح للتلميذ مثلا 12 مثلا
x زائد واحد إيكالا زيرو. دونك هذه عملية معادلة من الدرجة الأولى. فكذلك ممكن نديسيني جو ديسين كوم سا يعني ممكن نرسم للتلميذ بالنسبة للأسئلة الخاصة بالسي بي إلى غير ذلك. كذلك ممكن هذا السهم هذا عندنا انتبهوا معايا الله يرزق عليكم بالنسبة للبروجيكتور. سي كوا بروجيكتور؟ شي حاجة بغيت التلميذ أنه يركز عليها. حنا كنعرفوا أنه كاينين التلاميذ اللي كينقسموا جوج أقسام بين ثلاثة، كاين اللي كيفهم بالصوت، كاين اللي كيفهم بالصورة، كاين اللي كيخصو يفهم كذلك بالصوت وبالصورة. وهنا فاش كندخلوا في الحس حركي بصري سمعي إلى غير ذلك. فيعني فاش كنكليك على هذه الأيقونة فهي اللي كتحدد يعني بدقة المعلومة اللي باغي نعطي للتلميذ، وكذلك التلميذ كيشوفها بواحد الطريقة اللي هي مهمة. كذلك عندنا كوم وهي اللي كتعطينا لا سوبريسيون ديال كاع هادشي اللي صوبنا كوم سا. كذلك عندنا فورما هو خاصة فيها يعني غرا ايطاليك بلس لا تاي دو ليكريتور. اون فوا باغ اكزومبل نكتب هنايا تكست و اون فوا كنكليكي كوم سا كنمشي لفورما بوي كندير بولد يعني سيتادير غرا بوي كذلك ايطاليك يعني كتعوج الكتابة الى لاحظتوها تصبح مائلة. وكذلك ممكن يعني زيادة هذا العطاي كوم سا مزيان. دونك لا كوم سا لو بليز امبورطون une fois je clique enregistrer je clique enregistrer c'est-à-dire écran enregistré c'est-à-dire يعني كاع هاد الصورة الخاصة بالبيرو اللي كتشوفوا هذا كامله فهو درت ليه enregistrer يعني تحفيظ. وكذلك عندنا effacer tous les dessins effacer mes dessins effacer view dessin c'est-à-dire يعني أي حاجة قمت بالرسم إلى غير ذلك. فإن فوا كنكليكي على effacer tous les dessins فكاع داكشي اللي صوبت كيمشي. وكنجي كنكليكي دائما على السيليكسيون باش تنحيد هادوك لي زوتي باش أنا خدام. تري بيان. فنحيدو من هنايا وغتشوفوا معايا هاد البليس. دونك البليس عندنا مجموعة ديال لي زانفورماسيون converser, enregistrer, c'est-à-dire enregistrer quoi enregistrer la réunion. وهذه هي المهمة أن كل أستاذ هو خدام في اللايف إلا وخصو ولا بد خصو enregistrer la réunion ديالو. دونك لهذا سوف أقوم بكليك على arrêter وسوف أذهب إلى المرحلة الأخرى وهي enregistrer. كما تلاحظون عندنا enregistrer في أعلى اليسار. فإن فوا غنكليكي على suspendre c'est-à-dire pause ou bien نخليه ouvert l'enregistrement. دونك أنا دابا كنسجل اللايف ديالي بالنسبة للتلاميذ وسوف نرجع إلى بارطاجي ليكران. هادشي مهمة بزاف. فكما تلاحظون خدمنا ليكران خدمنا يعني بتحديد داك لو فيشي اللي بغيت نشرح انا للتلميذ. فسوف نذهب الى طابلو بلون. فعند النقر على الطابلو بلون فهنا ممكن يعني بالنسبه للاساتذه الخاصين بالمستويات الاولى يعني السي بي الى غير ذلك فهنا ممكن يعني استعمال هذا اش غنسميوه حنا طابلو بلون كنشرح فيه بيان كنرسم للتلميذ إلى غير ذلك كوم سا fleur donc la gomme ou bien effacer tous les dessins. Donc je clique arrêter. Maintenant إلا رجعنا لهاد لي 3 suspension اش غنلقى suspendre l'enregistrement c'est-à-dire انه راه خدام عندي اللايف في l'enregistrement ديالو c'est-à-dire انه راه دابا انا خدام وكذلك التسجيل خدام ديال هاد الحصه هادي. ou bien arrêter l'enregistrement
ديزاكتيفي لي زانوتاسيون دي بارتيسيبون الى غير ذلك من لي شوز. حنا اللي كيهمنا هو تسجيل الحصه وكذلك كيفيه القاء الدرس او استعمال الدرس ومشاركتهم على كافه او جميع التلاميذ الخاصين بالمستويات سواء الدنيا او يعني المتوسطه والكبرى. فسوف اقوم بالنقر على arrêter. وكذلك عندما نرجع إلى partager l'écran سوف نذهب إلى avancer وسوف تشاهدون هذا البورسيون. وهذا البورسيون ديكرون سيتاتير كوا يعني عندي باغ اكزومبل ان نافيغاتور مثلا اليوتيوب، ولكن ما بغيتش انا نشد كاع المساحه ديال اليوتيوب، دونك باغي ناخذ انايا واحد المقطع منه هو اللي يبان. يعني هذا المربع كي يعني انه بغينا ناخذ واحد الحاجه من النافيغاتور وكي ما يبانش كلشي. انتما غتفهموا معايا دابا. اون فوا كنكليكي دوبل كليك، ف باغ اكزومبل انا باغي في هاد لو فيشي في هاد لو فيشي باوربوينت باغي التلميذ يبان ليه جوستومون غير اللوغو بليس لو نون ديال المؤسسه بليس هاد اللوغو ديال الوورد، صافي يبان ليه هي هادشي حتى هذا ما خصوش يبان كوم سا مزيان. دونك انا كنحدد ليه في هذا الطابلو ديكرون اش اللي باغي انا نوصل للتلميذ. يعني هادشي اللي عندنا هنا ما غيبانش للتلميذ، هادشي كاملو ما غيبانش للتلميذ، فقط غيبان ليه هادشي اللي لداخل. طري بيان واخا اغيتي. الله يجازيكم بخير. انا كنمشي معكم ايطاب باغ ايطاب. غنمشيو نشوفو بارطاجي وغنرجعو كذلك افونسي. افونسي دونك هنا عندنا الاصوات، باغ اكزومبل درت واحد الاغنيه او بيان سجلت واحد الصوت وبغيت نشاركو مع التلاميذه ديالي. عندي واحد الدعاء في يوم الجمعه، عندي واحد النشيد في يوم الجمعه، بغيت نشاركو مع التلاميذه ديالي باش نحفزهم اكثر، فكنشاركو يعني هنا دوبل كليك وكندير هذاك الاوديو ديالي وكنشاركو مع كافه التلاميذه، وكذلك كنحفزهم بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه. غنكليكي على arrêter. ما باقي لي الا suspendre ou bien enregistrer et la réaction. باغ اكزومبل واحد التلميذ عجبني انه خدام مزيان، فهنا عندي اللايك او بيان ابلوديس. فالا كليكيت على هذا الايكون يعني انه حفزتو وانه راه جاوب مزيان الى غير ذلك. كذلك ممكن نستعمل اللايك ونقول ليه بانك راك مزيان راك غادي مزيان. فعند الانتهاء من هذا اللايف فيكفي أن نكليك على هذا الرابط فان، وسوف نقوم بمتر فان à la réunion pour tout comme ça. وهنا سوف يقوم يعني ب تيليشارجمون الخاصة بهذا الانغستمون الخاص بلا ريونيون. فقط للإشارة أن هاد لا فيديو ما غتلقاهش في الوورد، ما غتلقاه في حتى شي بلاصة ما عدا في لومبلاسمون الخاصة بمي دوكيمون بيان دوكيمون. يعني غنوريكم فين غتلقاو هاد لوطوسي. دونك اللي خدامين بلي بي سي بورتابل لي بي سي فيكس فديريكتومون ملي كتانستالي البرنامج زوم فراه كيتشكل واحد الدوسي واحد الفولدر او بيان ريبرتوار فيغ هذاك لو دوكيمون. ففين غنلقاو هاد لو دوكيمون؟ يبقى التساؤل هو انه سوف نذهب الى دوكيمون كوم سا دوكيمون وغنقلب على اسم هذا البرنامج اللي هو زوم. فعند النقر عليه سوف تشاهدون الريبرتوار يعني باليوم والشهر وكذلك الوقت. هذه 5:30 تقريبا ديال الصباح. فعند النقر على هذا الدوسي سوف تشاهدون يعني الصورة الأولى التي تم نسخها. فاش كنا خدامين في البارطاج دي دوني فراه قمت بتحفيظ بالصورة واللي هي هذه اللي لاحظتوا معايا، وكذلك اللايف الخاص بالزوم واللي هو هذا. ويعني قبل ما نبدا لا ريونيون راه كندير لونجسترومون ديال لا ريونيون اونغستري في اعلى اليسار. اون فوا كنكليكي تري بيان. دونك هذا هو لو دوسي الخاص بزوم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قبل الشروع لشرح المرحلة الثانية سوف نذهب
إلى نوفيل ريونيون، و لا بد لنا من شرح هذه المعلومة. دونك سوف نقوم بالنقر على participant bien conversé. وهنا بغيتكم تنتبهوا معايا أنه ملي كنتوفر مثلا على واحد 4 ديال المجموعات في واحد المستوى باغ سي ام 2، فولا بد انه خصني يكون عارف العدد. وهنا كيخصني نديتيرمين يعني نحدد، يعني عندي من واحد حتى التلميذ مثلا اللي الرقم ديالو 100، فهنا ما باقيش خصني نزيد مثلا شي تلميذ. فإلا بغيت نحبس هاد المجموعة في هاد العدد اكزاكت فخصني كليكي على فيغوي لا ريونيون. دونك هاد فيغوي لا ريونيون نعاودو إعادة، هي عبارة عن يعني غنسد هذيك المجموعة واللي هي كتكون من 4 ديال الأفواج، ما باقيش يتزاد عليها شي تلميذ. صافي عندنا 100 تلميذ، دونك 100 تلميذ هي اللي غتستافد من الحصة ديال الأستاذ وكذلك الدرس الخاص به، ما باقيش يتزاد عندنا شي حد حنا ما عارفينوش. دونك فهنا كنكليكي فيغوي لا ريونيون. دونك المرحلة الثانية والتي هي عبارة عن أيقونة بروغرامي. كما تشاهدون هذه عبارة عن ورقة يعني نقوم ب يعني إضافة كل هذه المعلومات الخاصة، وهي سوجي يعني نعطي موضوع هذه الحصة، مثلا المعادلة من الدرجة الأولى إلى غير ذلك. دونك عندنا الديبي يعني مثلا الاثنين على الساعة 11 سوف تبدأ حصة مثلا المعلوميات أو الرياضيات، كذلك لغ. وسوف تشاهدون هنا أنه عندنا 45 دقيقة هي الخاصة بهذا اللايف، بل 40 دقيقة. لماذا؟ لأن هي عبارة عن برنامج مجاني. هذا زوم يعني حملناه عن طريق جوجل وهو غير مدفوع يعني مجاني. لو كون حنا شريناه ديك الساعات ممكن انه نخدموا بساعتين الا غير ذلك، نشوفوا واش غيعطونا. مادام حنا يعني هي تيليشارجيناها غراتوي فتا هما كيعطيونا 45 دقيقه او 40 دقيقه. لايدي وهذه مهمه، يعني هذا الرقم بليس لو مودو باس هادو هما اللي كيخص يتعطاو للتلميذ باش يدخل عندنا الاجتماع او لا ريونيون الخاص بالكور. كذلك لا فيديو يعني خاص التلميذ يبين صورة الوجه، يعني يبين وجهه كذلك، وكذلك الاوديو الى غير ذلك. دونك كاع هاد المعلومات اللي كاينه في البروغرامي فحنا درناها في لا ريونيون ودرناها بشكل ممتاز. دونك حبذا انكم تدخلوا هي النوفيل ريونيون وثم تقوموا بجميع يعني الريغلاج الخاص بالحصه ديال الدروس الخاصه بنا جميعا كاساتذه. الان سوف ادخل مرة أخرى إلى نوفيل ريونيون. لماذا؟ لكي أقوم ب يعني كوبيي هذاك لو ليان اللي قلنا اللي بواسطة التلميذ سوف يعبر هذا الاجتماع. فهنا النقر على بارتيسيبون كما تشاهدون، سوف أنقر على انفيتي، وهنا عندنا دو بوتون. كوبي لو ار ال ستادير هي الرابط هي ليان هو اللي غنحط في هذوك المجموعات ولا نديرو كوبي لانفيتاسيون. دونك حنا غنستعملو لي دو. كوبي لو ار ال باغ اكزومبل غنمشي للواتساب كوم سا وغتشوفوا معايا. دونك هو عباره عن رابط مزيان. غتشوفوا معايا الى كليكينا على كوبي لانفيتاسيون، فهنا سيتغير الامر وستعرفون هذا الفرق. فهو عبارة عن لوغو وعبارة عن رابط ثم عبارة عن مودو باس وكذلك الرقم لايدي والذي يحتوي على 10 يعني أعداد. الآن سوف يطرح السؤال: كيف التلميذ يمكنه الدخول إلى زوم؟ فللدخول إلى زوم سوف أدخل من الهاتف الخاص بي. دونك سوف أقوم بالنقر على لابليكاسيون زوم، ثم يعني الكبس على rejoindre réunion، وهنا سوف أقوم يعني بإلصاق هذا الرقم والذي يحتوي على 10 أرقام.
ثم هنا يكفي أن نكتب اسم التلميذ، أو التلميذ يكتب يعني الاسم وكذلك النسب الخاص به، وعلى الأستاذ أن يكتب يعني اسمه بالكامل، الأستاذ مثلا زكريا خراساني. ثم سوف قبل الضغط على rejoindre la réunion، دونك هناك ne pas se connecter au son، يعني غندخل لهذا الاجتماع بدون من يعني نستعمل الصوت ديالي او الكشف على الوجه ديالي، arrêter ma vidéo. دونك الا بغيت بجوجهم يتسمعوا، يعني نكشف على الوجه ديالي وكذلك الصوت، فكنخليهم ديكوشي كوم سا. وإلا بغيت مثلا هي الصوت اللي تسمع والصوره ما تبانش، فراه كنكليك على هذه الايقونه كوم سا. دونك تو سامبلومون جو كليك rejoindre la réunion، ثم سوف يطلب منا إدخال لو مو دو باس، وهنا سوف أذهب إلى الواتساب يعني نسخ القن السري، ثم إلصاقه هنا كومسا، وسوف أنقر على أوكي. الآن يعني بعد قليل سوف أدخل إلى هذا الاجتماع كما هو، يعني يتبين لكم كشف الصورة وكذلك الصوت. ما باقي لي إلا أن أشكركم أساتذتي الأفاضل، شكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.